صباح الخير عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اروح تشوفوا فين راني حدا السد اللي كيتواجد هنايا قرب صفرو الكهف. تحياتي الناس صفرو، ناس وجده، ناس بركان، ناس الجالية والجاليه المغربية فين ما كانوا. بصراحة الجو جميل هذا الصباح، البرد والشمس والمنظر الجميل، يا سلام ما شاء الله. شوفوا السما كي راه تبارك الله تبان الزروقيه، راه تبان هي هذيك، واحد الجو اللي جميل ما شاء الله، التضاريس والهضاب والجبال والمناخ الجميل. وهنا كاين واحد السد تاع عين صفاء. نتمنى من الله يكون هذا العام زين، طيح شوية الشتاء والامور تحسن، الارض راها عطشانة، والسد هذا السد هذا يعمر يولي بلان. ايوا هذا هي تحياتي. شفت بزاف ديال القوابع اللي كاينين لهيها كيشربوا بداك الماء، والله الا حاجة زوينة ما شاء الله. الطريق راها قدرون من عين الصفا حتى البركان، عين المو كما كتشوفوا مقاتلها هي. وتحياتي لخوتنا فين ما كانوا. وكاين الفيديو ان شاء الله في القناة، ان شاء الله غادي نديرو عين الصفا ونديرو الطريق ان شاء الله. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في القناة، دخلوا القناة ان شاء الله عبد اللطيف القنوري باش تشوفوا الجديد دائما، الجديد دائما دائما. يلا خوتي تحياتي لكم، peace.